السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ بما انني شفت وحطيت لكم part 1 ديال les فيديوهات المشوين ديالي في تيك توك، حطيته في انستغرام وشفت وحطيت لكم واحد ال vote وقلت لكم واش نحط لكم part 2 ديال les فيديوهات ديالي في تيك توك، وقلتوا لي بغيت نحط لكم ال part 2 ديال تيك توك. لهذا سيداتي وسادتي، غادي نحط لكم ال part 2 ديال les فيديوهات ديالي المشوين اللي في تيك توك. المهم الاخوان، منين نتوما عجبكم هاد les part 1 اللي حطيت لكم في فيديوهاتي، فيديوهات تيك توك مشوهين، غادي نبقى ديما نحط لكم les parties ال part 1، part 2، part 3، part 4، وغنحط لكم les votes كل فيديو باش تقولوا لي الا بغيتو نبقى نحط لكم، ما بغيتوش نبقى نحط لكم ما نحط لكمش. المهم غادي نحط لكم جوج les فيديوهات، حيت كل فيديو غنبقى نحط لكم جوج les فيديوهات ديالي في تيك توك القدام. غادي نبداو بالفيديو الاول. نعم سيدي، واربطوا الاحزمه ومشاهدة ممتعة لكم للجميع. اخوان، انا ما غاديش نقول لكم نهضر لكم على الفيديو هذا، لكم التعليق، نتوما غتعلقوا تقولوا لي رايكم في هذا الفيديو هذا. انا ما غندويش، ما نقول حتى شي حاجة، غنخلي لكم تهضروا نتوما. المهم سيداتي وسادتي، كيف العادة اربطوا الاحزمه، فيديو الثاني في الطريق، مشاهده ممتعة للجميع. الو زينب. اختي ريحان، امتى غتجي؟ قلتي لي غتجي عندي. واش وقعت شي حاجة؟ ياك لاباس حبيبه؟ مالك؟ بانت لي مرات بابا في الحي وقلت واقيلا جات كتقلب عليا. هي راه كانت كدوي مع شي ناس وفهمت باللي بحال الا كتسولهم على شي حاجة. قولي لي واش شافتك؟ لا ما شافتنيش، ولكن انا خايفة بزاف، حيت الا لقاتني غترجعني للدار بزز. الله يخليك اختي ريحان، عاونيني ما تخليهاش تجيني عافاك. واخا انت غير تهدني، تسنيني انا جاية، ولكن دابا صعيب بزاف، ما يمكنش ليا نخرج دابا، غير صبري واحد شوية. صافي واخا، انا غادي نتسناك. واخا حبيبه ما تخافيش، صافي حتى شي حاجة ما غتوقع لك، غير تسنيني. واخا. ما يمكنش نخرج دابا من الدار، كيفاش غندير؟ والاخوان، ان شاء الله كيف ديما يكون عجبكم هذا الفيديو كيف العادة، وكيف ما درت لكم في ال part الاول في هذا الفيديو ال part 2. الى عجبكم هذا الفيديو هذا، بغيتي نزيد لكم ال part 3، كتبوها لي في التعاليق وفوتيو ليا، قولي لي بغينا ال part 3، وشكرا لكم.